Hello everyone, happy Monday to you all. Zainab Shaib here, reporter for WTOL, here to give you a quick update in Arabic about the Lucas County numbers, how we're doing in Lucas County from the coronavirus updates, and also updates from our governor, Mike DeWine himself. The press conference started at 2 p.m., so I'm just gonna give a quick update to all the Arabic speakers in our community. If you wanted to check out the English version, our Faith Atkins got done and posted that on our Facebook page. You can head over there and check that out. And of course, Roxana Elias does a phenomenal job all the time in Spanish with her Spanish updates as well. But I'm gonna do a quick Arabic update, everything you need to know about the coronavirus. So I'm gonna speak in Arabic now. شكرا كثير لكل اللي عم بيحضروني. اسمي زينب شعيب، وانا رح اقول لكم شو صار اليوم شو قال الحاكم مايك دوواين وشو عم بيقولوا باللوكاس County كمان بالنسبة للكورونا فيروس. اليوم في 19,609 اشخاص باوهايو عندهم الكورونا فيروس، okay؟ او يمكن في 875 اشخاص عندهم الكورونا فيروس كمان. بعد بدهم يفحصوهم ويشوفوا اذا طلع صح النتيجه. اذا طلع النتيجه صح رح يصيروا 20,474 اشخاص باوهايو عندهم الكورونا فيروس. صاروا فوق ال 20,000 اشخاص باوهايو عندهم الكورونا فيروس. كم شخص ماتوا من وراء الكورونا فيروس بأوهايو؟ في 975 أشخاص، ويمكن كمان في 81 أشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس كمان زيادة. فطلع إذا النتيجة طلع صح ماتوا من الكورونا فيروس رح يصيروا 1056 أشخاص بأوهايو ماتوا من وراء الكورونا فيروس. So رح صاروا فوق ال1000 أشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس. هلا كم شخص بالمستشفى من وراء الكورونا فيروس؟ في 3809 أشخاص بالمستشفى من وراء الكورونا فيروس، وفي 1090 أشخاص بال ICU من وراء الكورونا فيروس، okay؟ هلا بالنسبة للوكاس County، كم شخص عندهم الكورونا فيروس بلوكاس County؟ الجمعة الماضية قلت لكم انه بالولاية كلها طلع لوكاس County اكثر شيء، اكثر اشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس بالولاية كلها، بأوهايو كلها طلعت لوكاس County. So انتبهوا على حالكم، ديروا بالكم على حالكم، غسلوا ايديكم بس تجوا او وكمان قبل ما تروحوا على المحلات لتجيبوا اغراض، والبسوا كمام كمان. بدي اقول لكم لوكاس County طلع 1357 اشخاص عندهم الكورونا فيروس على الاكيد. يمكن كمان في 70 زياده عندهم الكورونا فيروس، ف صاروا فوق ال1000 اشخاص بلوكاس County عندهم الكورونا فيروس هون بلوكاس County. كم شخص ماتوا من وراء الكورونا فيروس لحديت هلا؟ على الأكيد في 107 أشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس، وفي 17 أشخاص عم يفحصون يأكدوا إذا عندهم الكورونا فيروس، ماتوا من وراء الكورونا فيروس. So إذا طلع النتيجة صح رح يصيروا 124 أشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس بلوكاس County. هلا اليوم مثل ما بقول لكم الجمعة الماضية انه الحاكم مايك دوواين بده يفتح الاوهايو الولاية، بس رح ياخذ وقت، okay؟ عنده 4 مراحل ليفتح الاوهايو، okay؟ مرحلة اول خلص، okay؟ كانت الجمعة الجاية الماضية. هلا المرحلة الثانية فتح اليوم اللي الفبركات، المعمل، الشركة فتحوا اليوم، و small offices فتح اليوم. هيدي المرحلة الثانية، okay؟ هلا هو فتح لان شاف على الاكيد انه في ناس عم ينظفوا وعم يديروا بالهم وعم يلبسوا الكمامات، so عشان هيك قال okay فينا نفتح على المرحلة الثانية. فهول فتح اليوم. المرحلة الثالث رح تكون 12 هالشهر، و12 هالشهر رح يكون يفتحوا الستورات، المحلات، okay؟ هلا بقول عنا بعد شوي كمان بدي لكم شيء ثاني. بس في كتير ناس عم بيقولوا لي عن ال BMV، ايتم بدهم يروحوا على ال BMV لان مسكر. حكي مايك دواين قال انه ال BMV رح يفتح آخر هالشهر، بس ما قال أي يوم. okay، لان بدي اقول لكم، لان كان في كثير عالم بيسالوني السؤالات انه ايتم بدهم يروحوا على ال DMV وايتم فيهم يعبوا ال license يرجعوا، لان خلص الوقت. okay، بس الحاكم كمان قال اذا خلص الوقت تبعت ال license، خلص مدتها او ال sticker تبعت السياره، خلص التاريخ ال term، ما تخافوا، لان هو قال انه كل واحد انه خلص المده تبعت ال license او ال sticker، ما رح ياخذوا زبط اذا لقطكم البوليس او شيء، لان مسكر ال BMV من وراء الكورونا فيروس. بس هو بده يفتح، بس بده يأكد اذا لان في كتير ناس بيروحوا على ال BMV، so بده يأكد انه الكل رح ينظفوا ال BMV قبل ما يروحوا لكل العالم، والشغيله اذا عندهم كميمات كمان زياده لإلهم. وكمان بدي اقول لهم انه تذكروا لو فتح بدكم خليكم مترين او متر ونص بعد من بعض، ومش غلط اذا كمان بعدتوا اكثر من مترين. فبس رح يأكد انه كل شيء تمام وبعدين رح يفتح. هو قال حابب يفتح اخر هالشهر بس ما قال اي يوم. okay، كمان بدي اقول لكم عن الفحوصات، إن بيقول انه هو بده يخلي كل العالم يفحصوا اذا عندهم، هن بيحسوا سمح الله حسوا انه عندهم الكورونا فيروس. فجمعة الجاي رح يبلش كل يعني الولاية كلها بأوهايو، في رح يفحصوا، رح يكون في فوق 20,000 فحوصات كل يوم. بده يعمل، يحاول يعمل 22,000 فحوصات كل يوم، اليوم مش بالجمعة، كمان باليوم، بالاوهايو كلها بكل ولاية. وبده يبلش هالشي الجمعة الجاي. okay، لان عم بيشوف اذا عم يفحصوا مين عنده الكورونا فيروس، اكيد بيعرفوا انه وين فيهم يعملوا الفحوصات ومن وين مين كان حواليه ليفحصهم كمان ويوقف الانتشار للكورونا فيروس. وكمان بدي اذكركم، رح اوقف هون شوي، لان عم بشوف انه في عالم بيسالوني سؤال، so بدي رد عليكم. اذا حدا عنده سؤال فيكم تكتبوا لي هلا بالفيسبوك live، او اذا بدكم تبعتوا لي رساله من رح حابب جاوبكم كمان على ال messages. كمان اسمي زينب شايب، فيكم تروحوا على ال professional فيسبوك page وبتبعتوا لي رساله هونيك كمان. ففي كتير ناس، شكرا للكل اللي بيحضروا. احمد شكرا. رندا، are testing free؟ في منهم بلاش، وفي اربع هون بتسليدو بيعملوا free testing. okay، وحده منهم بهولندسلفانيا، or sorry، هولاند، مش هولندسلفانيا، بال Rite Aid on Airport Highway. okay، هي بلاش. وتاني بال east side كمان. واذا حدا بده يعرف وين فيهم يعملوا فحوصات بلاش، فيكم تبعتوا لي وانا راح ابعت لكم. في منهم اذا عندهم insurance اكيد عم بيسالون، بس اكثر شيء في ناس عم بياخذوا البلاش، يعني عم بيفحصوا ببلاش. I know في بال east side عم بيطلبوا insurance عشان هيك، بس اكثر شيء في عم بياخذوا بلاش. But yeah، عشان هيك there's free, most of them are free، بس اللي عم بياخذوا insurance يمكن يكون هن عندهم insurance عشان هيك. بس I know ال east side عم بيطلبوا insurance. Okay, so I hope إن شاء الله جاوبتك صح. فبدي أقول لكم عن الفحوصات. كمان عم بقول لكم إنه الحاكم مايك دواين هو حابب يكون 22 فحوصات كل يوم، بيبلش الجمعة الجاي. Scott, how are you? Thank you for tuning in. I'm giving a quick update in Arabic, and we do have English. It's already posted on our Facebook page. So if you want to head over there and watch that video, but you're more than welcome to stick around over here. I really appreciate you coming in. So that is on our Facebook page. That's already posted. Our Faith Atkins did that around 7:15. So thank you for tuning in, Scott. إذا حدا بده يسألني شيء تاني فيكم تسألوني كمان. بس لكمل. Okay، هلا عن نسبة ال retail stores ايتم رح يفتحوا، و هلا الحاكم قال انه رح يفتحوا بس هيدي المرحلة الثالث رح تكون 12 هالشهر، رح يفتح كل المحلات، ال retail stores. Craig, thank you so much. I really appreciate you tuning in with us. So بالنسبة لل retail stores رح يبلشوا كمان 12 هالشهر الكل المحلات، okay؟ بالنسبة لأن العيد الأم هل أحد، فقال تحت إيد حاكم مايك دوواين، قال إذا بدكم تشتروا شيء، okay، لأمكم للعيد الأم، فيكم تأوردروها اونلاين، وفيكم تأوردروها على التليفون كمان، وفي كتير محلات رح يفتحوا بال curbside. يعني إذا بدكم تشتروا جوهرة لأمكم أو ورد، فيكم تأوردروها أونلاين أو على التليفون وتنطروا بسيارتكم ال curbside pick up، وهن رح يعطوكم إياها ديليفري بال parking lot، okay؟ فللكل امهات، تدعنا عدليكم عيد الام هالاحد، فاذا بدكم تشتروا شيء لامكم فيكم تعملوها. لو كان مسكر المحل، شوفوا اذا المحل بكون فاتح لل curbside pick up. في كتير كتير محلات عم بيفتحوا curbside pick up مشان عيد الام، okay؟ بس تقريبا كل محلات رح يفتحوا الجمعة الجاي بال May 12، so 12 هالشهر، okay؟ وكمان تحت ايد الحاكم مايك دواين قال انه اوهايو كتير منيح، اوهايو طلع احلى من غير ولايات بامريكا، لان بلشنا بكير، سكروا المحلات بكير، so الحمد لله انه مش it's not bad اوهايو. في ولايات يعني طلع اكثر عندهم الكورونا فيروس، ف نحن اوهايو عملنا كتير منيح الحمد لله. كمان بدي اقول لكم ما هول كل شيء. او كمان بدي اقول لكم عن ال BMV. ما بعرف اذا قلت لكم، بس اذا انتم مستعجلين وبدكم تعملوا ال license او في شيء انه ضروري تعملوها دغري، فيكم تروحوا اونلاين. في services، في كتير services فيكم تعملوها، تروحوا اونلاين وتجددوها اونلاين كمان، okay؟ فبدي اقول لكم عن ال Lucas County شو قالوا اليوم. ال Lucas County Health Department، البسوا الكمامات. في كتير عم بيشوفوا كتير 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 ناس بتوليدو ما بيلبسوا كمامات. الحاكم مايك دواين قال انتم حرين، اذا ما بدكم تلبسوا الكمامات ما ضروري، بس الكمام عم بيشوفوا انه حماية لغيركم كمان، فعشان هيك عم بينصح كل الناس ليلبسوا الكمامات. هي أول شيء قالوا بال Lucas County Health Department. وبديش أخر عليكم لأن بعرف إنه في كتير ناس بدهم يفطروا هلا بعد شوي، وفي كتير ناس عم بيشتغلوا لأن عم يطبخوا، so بدي أحاول أحكي على السريع. في okay، هلا كمان ال Lucas County Health Department عم بيقولوا اذا انتم رجعتوا على شغل، لان في كتير ناس رجعوا شغل اليوم، واذا حسيتوا انه مش مرتاحين، في كتير في ناس ما عم بيشتغلوا بالكمام او ما بينظفوا ورا حالهم منيح، فيكم دقوا لهم، او اذا عندكم سؤال عن الكورونا فيروس وانتم حابين تحكوا مع ال Toledo Lucas County Health Department، فيكم دقوا لهم، وفي حدا يترجم بالعربي كمان. بس اتصلوا فيهم، النمرة 419 251 5355. رح أعيدها بعد مرة، 419 251 5355. okay، هيدي مشان اذا حسيت رجعتوا على الشغل حسيتوا انه ما بيلبسوا الكمام وما بيعملوا شو حاكم مايك دواين طلب مننا، ففيكم تدقوا لهم، او اذا انتم عندكم سؤال عن الكورونا فيروس بتطمنوا عن حالكم او شيء خطر ببالكم بدكم تسالوهم دغري، فيكم تتصلوا فيهم. هن مسكرين سبت واحد، هن بيفتحوا للساعة 7 الصبح للسبعة عشية، ومسكرين سبت واحد، okay؟ بس غير هيك ما في شيء تاني قالوا اليوم عن نسبة الكورونا فيروس. هل كان كل شيء قال الحكيم مايك ديفاين، قال عن ال BMV أكتر شيء وعن الفتح، شو عم بيعمل هلا، وإن شاء الله الفحوصات رح يبلش الجمعة الجاي، كل يوم 22 كل يوم فحوصات إن شاء الله بأوهايو. Okay، فبدي أشوف إذا حدا عنده سؤال. Maureen, thank you so much. I really appreciate your support. Cosette, شكرا. Okay. غير هيك ما في سؤال. Okay. So انا رح اقول بعد مرة كم شخص عندهم الكورونا فيروس باوهايو وكم شخص عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County. واذا حدا عنده سؤال تاني فيكم تسالوني هلا قبل ما اسكر، او كمان انا بكره الساعة 8 رح اطلع كل يوم لكم شو عم بيصير باوهايو كمان. ف اليوم باوهايو في فوق تسعة تسعة، عفوا، عندهم الكورونا فيروس باوهايو. So بدهم يفحصوهم، شوفوا النتيجة. اذا طلع النتيجة صح رح يصيروا 20,474 اشخاص باوهايو عندهم الكورونا فيروس. وفي لحديت هلا في 1056 اشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس. وب Lucas County قالوا انه الجمعة الماضية قالوا انه Lucas County طلعت اكثر شيء ناس ماتوا ب Lucas County باوهايو كلها، الكل ولاية. So انتبهوا حالكم. اليوم كم شخص مات؟ في 124 اشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس ب Lucas County. ولحديت هلا في 1427 اشخاص ب Lucas County عندهم الكورونا فيروس. So انتبهوا حالكم. رح خليكم تحضروا اكلاتكم هلا وخليكم تفطروا صحتين للكل اللي عم يفطروا هلا. و ان شاء الله بكره بشوفكم. ومثل عم بقول لكم اذا عندكم سؤالات او سؤال فيكم تكتبوا لي على ال Facebook Live واني رح ارجع رد عليكم، او اذا بدكم تبعتوا لي رسالة، ما حدا رح يشوف اكيد، فيكم تبعتوا لي رسالة. اسمها زينب، اسمي زينب شعيب. وصحتين للكل. Okay، so بشوفكم بكره تقريبا الساعة 8. Alright، bye bye.